فيلم ذا جوت لايف فيلم هندي عامل ترند جامد على السوشيال ميديا وعلى الفيسبوك. فيلم من النوع اللي بيثير الجدل. هو فيلم هندي بيتكلم عن نجيب شاب هندي بيسافر من الهند للسعودية عشان يشتغل، وعشان يوصل ويشتغل في السعودية باع كل اللي حيلته في الهند وراح على السعودية على انه هيشتغل في شركة. بيوصل في السعودية وبيكتشف ان هو هيبقى راعي للغنم، بدل ما هو كان جاي يشتغل في شركة عامل، لا هو بقى راعي للغنم في الصحراء. قبل ما نبدأ حط لايك وتعليق عشان ده بيساعد جدا. بيوصل في المطار هو وصاحبه اللي جايين من الهند، بيحاول يلاقي الشخص اللي المفروض يقابله جوه السعودية عشان يوصله للشركة. بيستنى في المطار شوية ما بيجيش الشخص دوت، لكن في حد بيظهر تاني وبيقول له انا الحد اللي انت منتظره وهاخدك، ويروح بيه على الصحراء. بيسلمه الشخص هناك وبيبدأ يشتغل راعي للغنم. الفيلم كله بيتكلم على انه ازاي هو بقى مجبر يعيش في الصحراء في راعي الغنم، ومحاولاته الهروب من الرجل السعودي اللي موجود معاه اللي هو بيرعى عنده الغنم، وبعدها محاولاته الطويلة جوه الصحراء انه يفضل عايش على قيد الحياة ويحاول يرجع لبلده. الفيلم مدته 3 ساعات الا 10 دقايق او ساعتين و50 دقيقة. النهاردة هنتكلم عن كذا نقطة. اول نقطة واهمها هو رسالة الفيلم. الفيلم ده عايز يقول لنا ايه وليه بيقول لنا الكلام دوت، وهل هو منصف فعلا ولا الكلام اللي بيقوله دوت فيه تزييف. النقطة الثانية اللي هنتكلم عنها هو رد فعل الناس على السوشيال ميديا، وليه طريقة البوستات اللي كانت مكتوبة بطريقة معينة هنتكلم عنها دلوقتي. النقطة الثالثة هنتكلم عن الفيلم نفسه كقصة وسيناريو، والفيلم نفسه حلو ولا لا. اول حاجة لما قريت فكرة الفيلم ان واحد هندي جاي السعودية وبيحاول يشتغل وبيلاقي ظروف غير انسانية جوه السعودية، على طول قلت ده طبيعي لما يكون في قضايا شائكة زي ديت الناس بتحاول تلاقي بلد بعيدة عشان يحطوا عليها المعنى اللي هم عايزين يحطوه. يعني مثلا الهند لما تيجي تتكلم على دولة تانية ما تجيبش دولة جنبها، لا تجيب دولة في اخر الدنيا بحيث ان يكون الدنيا بعيدة قوي ومين هيطول التاني. انما صعب تتكلم على دولة جنبها وفي مصالح كبيرة ما بينهم. دايما لما نحب نقول اساءة او نقول اي حاجة فيها نقد سلبي كبير بنجيب دول بعيدة خالص. فلو انت في افريقيا تجيب دولة في اسيا، حاجة كده بعيدة عنك، فمهما حصل مفيش احتكاك مباشر وقوي. انا اتفرجت على الفيلم كامل وفي حاجات معينة لاحظتها خلتني اشك فعلا في الرسالة بتاعت الفيلم ده. اول حاجة التعميم. مفيش واحد سعودي طلع في الفيلم الا وكان وحش. المخرج كان بيطلع لي اي حد سعودي بيطلع اما بيتكلم بطريقة مش حلوة او بيعذب الشخص اللي شغال عنده. مفيش غير شخص سعودي واحد بس اللي ساعد البطل في اخر الفيلم مساعدة بسيطة نوصله بالعربية من مكان لمكان، ودي حاجة مش منطقية ابدا. في اي حته في الدنيا الناس مش شكل بعضها، في اي مكان وفي وسط اي ناس في الحلو وفي الوحش، صعب يكون كل الناس شكل بعض. الحاجه التانية في الفيلم، كلنا عارفين ان السعوديه شغال فيها جنسيات كتيره جدا، عرب وغير عرب. انا ما شفتش في الفيلم غير الهنود والسعوديين، وكان في فرد افريقي اللي هو برده كان ليه دور كبير في الفيلم. ما شفتش ولا شخص عربي في الفيلم، ما شفتش الجنسيات العربيه التانية، والاهم اني ما شفتش حد عربي ساعده في الفيلم، وده غير منطقي تماما. فانت حتى لو ما كانش السعوديين ساعدوك فانت هتلاقي جنسيه عربيه تانية بتساعدك. فالفيلم كمان مش بيسوق صورة السعوديين، انما بيقول لك ان دي حالة العرب عامة. هو لو كان منصف كان هيجيب لي حد سعودي بيساعدني وحد سعودي تاني بينتقدني او بيضطهدني. الحاجة التانية خلالي موقع الأحداث جوه الصحراء عشان ما يزنقش نفسه في المعاني والأفكار والكلام الكتير. لو جبت لي الأحداث بتحصل جوه المدينة فالبطل هنا عنده خيارات كتير، وعنده ناس كتير يقدر يلجأ لهم، وعنده الشرطة وعنده أجهزة الحكومة كلها اللي ممكن تساعده بالقوانين مثلا. فهو جاب لك كل الأحداث بتحصل في الصحراء عشان نخرج من الحتة دي خالص، ومثل السعودية كلها في شخص بيعتدي على البطل وبياخده وبيحبس حريته في الصحراء، شخص أو شخصين أو 3. فكان مهم جدا لو أنت منصف في الفيلم دوت كصانع للفيلم كنت تعرض لي ناس مختلفة وأنماط مختلفة من الناس، من صحاب البلد وغير البلد والأجناس المختلفة. حاجة تانية برضو خلتني أشك في رسالة الفيلم هو إن البطل جاي على السعودية وفاكر إن هو هيشتغل في شركة، فبيلاقي نفسه بيروح على الصحراء وبيشتغل في راعي الغنم. من اللي فهمته من الفيلم ومن المعروف أصلا عن السعودية إن فيه هنود كتير هناك شغالين، فأنت غالبا سمعت عن السعودية قبل ما تروح السعودية، وسمعت من الهنود اللي عايشين هناك وبيشتغلوا هناك كل الظروف اللي موجودة جوه السعودية. وأي حد بيجي يسافر بيسأل أهل بلده اللي عايشين في البلد ديت عن كل التفاصيل عن البلد دي. فانت ما سمعتش اي حاجة عن التجارب اللي شبه التجربة اللي انت مريت بيها ديت قبل ما تيجي. ولو انت انسان فعلا طبيعي كنت سمعت عن الحاجات اللي فيها اضطهاد اللي ممكن تحصل لك جوه السعودية. فازاي انت اتفاجئت بكل الكلام ده لما سافرت هناك؟ حاجة تانية برضو، انا ما شفتش اي سفارة للهنود في الفيلم. طبيعي جدا لو انت بره بلدك وفي اي ظروف بتحصل لك فبتلجأ للسفارة بتاعتك. هو بعد ما خرج من الصحراء ونجا بنفسه ووصل للعاصمة او وصل للمدينة ما حاولش يدور على السفارة، عشان المؤلف هنا
هنا يقدر يكمل معانا في فكره ان هو لسه بيتعذب ومضطهد والامور دي كلها. فلو هنقدر نتكلم عن الفيلم دوت بانصاف، الفيلم دوت لو فعلا كان حقيقه او القصه دي حقيقيه زي ما هم بيقولوا، فهو فعل فردي من شخص جوه السعوديه. ما اقدرش اعممها او اقول ان دي الظروف العامه هناك، خصوصا ان في هناك كميه ناس بتشتغل كتيره جدا، هنود وغير هنود وعرب ومصريين وغيره. يمكن تكون في بعض التجاوزات لكن مش بالطريقه اللي اتعرضت في الفيلم. في الفيلم كان في مبالغه كبيره جدا لدرجه انه بطل الفيلم اتحول لحيوان جوه الفيلم، بقى زيه زي المعيز، عايش جوه الصحراء ما بيستحماش، مش عارف يستحمى، مانعين عنه الميه، مانعين عنه الاكل، بيديله ياكل رغيف عيش بس او جزء من رغيف العيش، مش لاقي حتى اي حاجه في الحياه. وصل لدرجه انه ممكن كان قرب لدرجه الجنون مثلا من كتر قله الاكل وقله النوم وقله الراحه مثلا. الطريقه اللي عرض بيها الفيلم طريقه فيها مبالغه كبيره جدا جدا جدا، وكانه بيشبه تعامل السعوديين للاجانب انهم حيوانات وبيتعامل معاهم على انهم حيوانات بالظبط. حاجات برضو من اللي كان فيها شوية مبالغات، هما كان جايبين لنا البطل في الصحراء بيتعذب من الشخص اللي واخده جوه الصحراء وبيحاول يشغله في راعي الغنم. الشخص ده كان مواصفاته ايه؟ راجل كبير في السن، اكبر منه في السن، وبيحاول دايما لما بيلاقي انه بطل الفيلم بيحاول يهرب او ما بينفذش التعليمات بيضربه مثلا بكرباج او باي حاجة في ايده. الفكرة هنا انه انا بحط نفسي مكان البطل، انا لو مكان البطل كنت هعمل ايه؟ واللي قدامي عامل ازاي؟ امكانياته قد ايه؟ اولا هو اكبر مني في السن وانا كشخص اقوى منه، فما كانش منطقي خالص ان انا افضل مستسلم ليه طول الفيلم ومستسلم لاي اعتداء منه عليا. الراجل في الفيلم كسر له رجله، الراجل ضربه بالكباج وده ما كانش عنده رد فعل خالص، كان دايما يتحايل عليه ويقعد يترجاه دايما في الفيلم. الطبيعي خالص من اي انسان انه في الاول لو اتحط في موقف زي دوت ممكن يكون طيب شويه، ممكن يحاول يكون لين شويه في الاول، انما بعد شويه وبعد الوقت وبعد ما يلاقي نفسه انه حياته بتتعرض للخطر بيبدا يتغير، بيبدا يحاول يدافع عن نفسه. في الفيلم ما كانش بيقول كده، الفيلم كان دايما جايبه مستكين وضعيف. مش هو بس، هو وصاحبه برضو اللي كان معاه وجاي معاه من الهند. فيمكن المخرج كان حابب يحطنا في الجو دوت، لانه معروف في الافلام ان كل ما تحاول تخلي البطل يقع في ازمات ومشاكل اكتر كل ما يكون الفيلم حلو، انما كل ما تحل له المشاكل كل ما تبقى الدنيا ممله شويه في الفيلم. ولكن هنا الامر مش مرتبط بس ان انا بعمل فيلم حلو، الموضوع مرتبط بسمعه دوله وسمعه شعب، فلازم اكون منصف، مش بس عايز اعمل فيلم حلو وحبكته حلوه ومؤثر. نقطه برضو تانية ما كانتش منصفه في الفيلم، انه جايب لي قصه هندي واحد عايش جوه السعوديه، واسوأ قصه ممكن تحصل، رغم ان في مشاهد تانية لما بينجو البطل وبيخرج من الصحراء وبيوصل للمدينه بيلاقي هنود كتير عايشين جوه المدينه. فلو انت كنت منصف بجد وبتحاول تطلع الصوره كامله وباينه كنت جبت لي قصه البطل دوت زي ما انت عاوز، وبعد كده جبت لي قصه الهنود اللي عايشين جوه المدينه ازاي بيتعاملوا، ازاي حياتهم ماشيه، ما بيتعذبوش زي ما الشخص ده كان بيتعذب. فليه ركزت لي على واحد بس اللي هو ظروفه فرديه ونادره بتحصل، وسبت لي كل المجاميع والناس اللي عايشين جوه المدينه؟ النقطه الثانيه هي طريقه تعامل الناس على الفيسبوك والبوستات اللي انا شفتها عن الفيلم. اغلب البوستات اللي شفتها عن الفيلم في الفيسبوك كانت ليها صيغه واحده بس او معنى واحد ماشي بيه، كانوا دايما يجيبوا سيره تركي آل شيخ في البوست وبعد كده يجيبوا سيره الفيلم دوت والسعوديه. مثلا على سبيل المثال شوف تركي آل شيخ بيجي عندنا عشان يشتري الممثلين، والهند راح تعمل فيلم جامد وجبار عن السعوديه. انا مش عارف ليه دايما بنربط كل حاجه ببعضها، ايه علاقه تركي آل شيخ والممثلين والسينما ما بين السعوديه ومصر وفيلم هندي بيتعمل عن السعوديه وبيتكلم عن الكفاله وعن الاجراءات جوه السعوديه؟ ليه دايما بنربط كل حاجه ببعضها او بنخلي فيه تعميم؟ كل حاجه منفصله. فكره ان السعوديه ومصر يعملوا سينما مشتركه ده شيء عظيم وحاجه ممتازه، دي ما هي الا شراكه ما بين مصر والسعوديه في صناعه السينما وعمل حاجه جديده. فكره بقى ان دوله تانية خالص تعمل فيلم تنتقد فيه السعوديه ممكن يكون لها اغراض واجندات معينه، وممكن يكون لا ده بس راي المخرج او المؤلف الفيلم. فليه بنربط تركي آل شيخ بالهند بمصر بالسينما في مصر بالامور دي كلها؟ فالسوشيال ميديا الحقيقه بقت تعتمد اسلوب معين كده في صناعه البوستات، انها بس عايزه تعمل ضجه وعايزه تعمل بلبله وتربط حاجات في بعضها وتجيب حاجه من الشرق للغرب عشان الناس تحط لايكات وتعلق والامور دي كلها. لو هنتكلم بقى عن الفيلم نفسه، الفيلم الحقيقه كان 3 ساعات الا 10 دقائق. الفيلم الحقيقه حلو، الفيلم بياخدك في رحله كده من الاول للاخر وبيخليك تتعاطف مع البطل وبياخدك بهدوء، بيعرفك على البطل وبيعرفك على الاجواء وبيعرفك خلفيه البطل. وكان في جزء حلو في اول الفيلم اللي هو كان بيصور لك الاول لما وصل السعوديه بيصور شويه
من الصحراء والحاجات اللي بيقابلها في الصحراء والمعاناة، وبعد كده يرجع الهند ويصور لي ذكرياته مع زوجته وامه والحاجات اللي هو سايبها في بلده. فكان هنا في تنوع شوية في الجزء الاول، في اول نص ساعة مثلا او في اول ساعة الا ربع. بعد كده النقطة ديت اختفت، وانا بعتبرها حاجة سلبية في الفيلم، ان هو قاعد يصور لي كتير جوه الصحراء، ما نوعش الاماكن. انا كنت معتبر انه لو نقل كمان جوه الهند مشاهد تانية جوه الهند كان هيبقى في تنوع كبير، بصور هنا شوية وهنا شوية، وبتعرض ليا الاحداث اللي بتحصل في الهند، مثلا لمراته وهي بتدور عليه او امه وهي بتفتكر ابنها. فكان ممكن تعمل لي تنوع كبير قوي وانت بتنقل لي مشاهد معاناته جوه الصحراء ومشاهد معاناتهم جوه الهند. انما اللي حصل في الفيلم انه بعد نص ساعة او بعد ساعة الا ربع كل المشاهد كانت جوه الصحراء، بتظهر لي معاناته جوه الصحراء والحاجات اللي بيقابلها جوه الصحراء. ده حلو، بس الصحراء مهما كان هي محبوكة والتنوع فيها محدود. انت عندك صحراء، عندك حيوانات هتقابلها، اي حاجة هتقابلها في الصحراء يعني برضو مش هتكون كفاية انها تنوع لي وتحسسني بعدم الملل في الفيلم. التمثيل كان حلو، اللي بس ما كانش عاجبني في الفيلم حتة دور الضحية او المسكنة كتير. كان في مسكنة كتير، الواحد لما يتحط في مواقف زي ديت لازم يكون عنده شوية قوة او شوية ابداع في التفكير، ما يبقاش كل خطوة منكسر، اي حد بيعذبك، اي حاجة بتخوفك. فحتة الانكسارات كتير ديت في الفيلم ما كنتش حاببها الصراحة، لانها مش بس كانت من بطل الفيلم، كانت من بطل الفيلم وصاحبه صديقه اللي كان معاه برضه في المشوار بتاعه. حتة ايجابية تانية برضه لقيتها في الفيلم، انه هتلاقي في صديق ثالث انضم ليهم وكان بيحاول يساعدهم في باقي الفيلم جوه الصحراء عشان ينجوا بنفسهم. الصديق دوت كان افريقي، ودي برضه نقطة فيها علامة استفهام، جايبينه افريقي، ما جابوهوش عربي، ما جابوهوش سعودي، ما جابوش اي حاجة تانية، لازم حد كده برضه جنسية بعيدة عن العرب. ما اعرفش دي مقصودة ولا لا، بس كان المنطقي خالص انك تجيب لي حد سعودي بيساعده، حد مصري، حد عربي، بحيث انه ما تديليش الصورة كلها قاتمة وتجيب لي لو حد ساعده فهو حد بعيد خالص، حد افريقي. فالايجابية بقى ان الافريقي دوت كان مسلم، وكان ذكر كلام كتير في الدين، وكان بيدعو ربنا في الفيلم، وكان بيصلي جوه الفيلم. فالحتة دي ما كانتش زمان موجودة في الافلام اللي بتعرض على نتفليكس واللي كانت بتظهر بشكل عام كده عالميا. ففكرة اظهار جزء اسلامي زمان ما كانتش بتبقى موجودة قوي، ولو موجودة بيجيبوها بشكل سطحي شوية او بشكل ما بقاش فيها روحانية. في الفيلم دوت لا، فيها روحانية، الشخص اللي جوه الصحراء كان بيدعو ربنا شوية ويصلي، فكان في جزء روحاني اسلامي جوه الفيلم. والفكرة ان نتفليكس نفسها هي اللي بتعرضه، فده برضو ساعات بيخلينا نفكر شوية. نتفليكس ديت هي اللي احنا دايما بننتقدها انها بتعمل افلام للشواذ وبتدعمهم، وفي نفس الوقت برضو دلوقتي بتعرض افلام زي ديت فيها جزء له علاقة بالاسلام، وبيعرض الاسلام بشكل روحاني شوية، مش بالصورة النمطية اللي هم كانوا دايما بيعرضوها، فكرة الارهاب والامور دي كلها. الحقيقة الفيلم كفيلم كصناعة الفيلم حلو، هياخدك في ساعتين او 3 ساعات من المتعة، وانه يطلع بيك شوية ومن الألم للأمل للأمور كتير ممكن تستمتع بيها في الفيلم. ففي اوقات مثلا في مشاهد معينة كنت بلاقي نفسي فرحت مع البطل ان هو في بادرة امل بدأت تظهر، فوقت مثلا تلاقي عينيك بتدمع وبعدها بلحظة تلاقيك بتبتسم لان في بادرة امل طلعت. فهو فيلم ممتع، فيلم حلو، انما كل ملاحظاتي هي على رسالة الفيلم وغرضهم ايه وعدم الانصاف فيه. واوقات شوية كنت بفقد التعاطف مع البطل من كتر المسكنة اللي كانت بتظهر منه في الفيلم، ومن كتر ضعفه في الفيلم كان مبالغ فيه شوية. في ايجابية تانية في الفيلم خلتني احسها رغم انها بعيدة شوية عن الفيلم، هي قيمة المية. صراحة بعد الفترة الاخيرة اللي احنا عايشينها في مصر، كمية الحر الكبيرة في مصر، الواحد قد ايه عرف ان المية مهمة جدا، بدون المية الحياة بتقف. الفيلم بيأكد لنا النقطة دي قوي، قد ايه المية كانت هي نبع الحياة كله في الفيلم. البطل بيدور على المية في نص الفيلم او اكتر من 3/4 الفيلم بيدور على ميه. ايجابيه تانية برضو في الفيلم وحسيت انها حقيقيه شويه، وهو البطل لما وصل العاصمه اكتر ناس ساعدته هو اهل بلده الهنود. ودي الحقيقه اي حد بيلاحظها سافر هيلاقي ان اكتر ناس هتساعدك هم اهل بلدك، حتى لو انت بتحاول تبعد عنهم لما بتسافر وتختلط بجنسيات تانية، برضو في النهايه اهل بلدك في البلد دي هم اللي بيساعدوك، ودي احنا لمسناها كتير لما سافرنا بره. فالخاتمه الفيلم حلو وممتع، ممكن نتفرج عليه وهيسيب جوانا اثر كبير، ولكن
واحنا بنتفرج عليه لازم نكون واعيين وفاهمين الفيلم ده مش لازم يكون كل الكلام اللي فيه صح، وانا كمشاهد طرف ثالث لازم ابقى واخد بالي ان انا ما اتاثرش قوي بالحاجات اللي هو بيحاول يسربها لي او يزرعها جوايا، لانها ممكن تكون حقيقيه وممكن تكون لا. واي حاجه بنشوفها لازم نعمل عقلنا فيها. حتى الكلام اللي انا بقوله ده ممكن يكون كله غلط، لما انت تشوف الفيلم ممكن تشوف انت حاجه مختلفه تماما عن اللي انا بقوله. انا بس حسيت ان الفيلم فيه مبالغه وفيه تجني زياده عن اللزوم وغير منطقي. كده انتهت المراجعه. ما تنساش تحط لايك وحط لي تعليق بالافلام اللي انت حابب ان احنا نراجعها، ورايك في المراجعه وفي الفيلم نفسه لو شفته، واشترك في صفحاتي فيسبوك وانستجرام وتيك توك. سلام يا ابطال، واشوفكم في مراجعه جديده ان شاء الله.